انا حبيباتي مرحبا بكم معايا في قناتي. نتمنى تكونوا في امان الله وفي حفظه. اليوم حاولت ندير لكم واحد الفيديو اللي هو المشتريات ديالي اللي شريتها من خلاص من تطوان، وبغيت نبارطاجيها معكم. مي كاين دي تروك اللي هما ماشي كاملين من تطوان، مي غادي نوريكم دي زارتيكل اللي هما دابا طوندونس وخارجين دابا، وفي الاخر غادي ننظم معكم طبيله ديال المناسبات بسيطه كتجي حلوه، وخصوصا بهاد لي زارتيكل اللي انا استعملتهم دابا. بقاو معايا باش نوريكم لي زارتيكل اللي هما شريتهم. اول حاجه البنات بغيت نبارطاجي معكم هاد الطبيسلات اللي هما خارجين دابا طوندونس، اللي هما فيهم الصراحه الغوص. انا عندي هنايا هادو في الغوص، وعندي هادو باش بالمناسبه هادو راه كاين عندي حتى في المحل، فجبت منهم هاد لي زارتيكل حتى هما عندي بعض منهم في المحل، وبعض منهم راه تقاضى، الاكثريه باقي عندي في المحل. فقلت لكم كاين هاد لي زارتيكل هادو، فانا شريت للدار وشريت الحانوت. اللي شريت الحانوت راه شريته وخديته انا بيان سور للدار. فهاد الحانوت في هاد الطبيسلات فكيجيو رائعين في الحطه. غادي نعطيكم افكار كيفاش غادي تستعملوهم وكيفاش تحاولوا توظفوهم في الطبيله ديالكم. فانا خديت جوج كفايه، وغادي نوريكم كيفاش غادي نستعملو. فانا غادي ناخذ هذا وغادي نزيد له. كان ديجا عندي هاد لو بلا، هاد لو بلا ديال ارجونتي كيجي ميغوار من هنا، فانا غادي نحاول نحط معاه هذا. فتا الاخر ديال الفيديو غادي تشوفوا الشكل. نتوما تقدروا تستعملوا الدوغي ارجونتي اي لون ديروه، لان دابا كاين كيخلطوا اللوينات ولا كيخلطوهم. فشوفوا كيفاش كيجي، فهو طبيصه فقط زدنا له هذا فكيجي في الحطه زويون. فكي بحال هذا الشكل هذا. دابا تشوفوا في الاخر ديال الفيديو كيفاش غادي ندير له. لي زارتيكل الثاني اللي بغيت نبارطاجي معكم هما هاد لي سيت دو طابل اون فوا اللي كيجيو الصراحه زويونين في الشكل ديالهم. فهما خشب فيهم دوبل فاس، تقدروا تستعملوا هكذا وتقدروا تستعملوا في هاد اللوين، وكيجيو زعما تقدروا ديروا 4 في الطبله، 3 على حسب العدد ديالكم، ولا كديكور تزيدوا غير فوق الطبيله. فشكي انا عجبوني وخديتهم. هانتوما كبيبرين تبارك الله. شوف راسي مع بارابور لي لهم راهما كبيبرين كيجيو. وخديت نفس الشكل اللي غادي نوريكم في نفس الموتيف اللي فيه نفس بلوتو هذا الخشب هذا. خديت هاد لابواط ديال اتاي كنديروا فيها لي ساشي. انا راه عمرتها هنايا بلي ساشي ديال اتاي. هانتوما وكيتشدوا. فهادو تقدروا تستعملوهم في لي كوان دو تي ولا كوان دو كافي، كيجيو زوينين بزاف البنات، حلوين في الشكل ديالهم. هانتوما بغيت نبارطاجي معكم حتى هاد بخصوص ما عنديش هنايا مي عندي في المحل. هادو اللي هما بالخشب كيجيو. هادي عندي انا هوم، كتجي فوق الطبله، كتحط ولا في لونطري ديال الطبيله ديال الدخله ديال الدار. في اي بلاصه تقدروا تستعملوها. فالشكل ديالهم كيجي زويون. هيا هوم، هيا كنت قلباها. وكاين حتى كوفي، كاين سويت هوم، كاين ديال لي بورت كلي، كاين بزاف ديال الشكيلات راه عندي في المحل. صراحه حلوين وزوينين. دابا تشوفوا عاوتاني في الاخر ديال الفيديو كيفاش كيجيو. بالنسبه اللي قلت لكم هذا الكوا ديال التي ولا الكوفي، كتزيدوا لهم هما كي بحال هكذا وهما مكتوبين كوفي و تي، زوينين كيجيو في الشكل ديالهم. البنات الارتيكل الاخر اللي بغيت نبارطاجي معكم هو هاد لي فو ليفر ولا فو بوكين اللي صراحه كيجيو زوينين. انا خديت هنايا لو بلون و لو نوار. هنا هادي ديال ديور وهادي ارميس. هيا فكاين بزاف ديال كاين ايسا لورون، كاين بزاف ديال لي مارك. فكيجيو هما اللي خارجين دابا كيتحطوا سوا في الطبله ديال السيجور ديالكم ولا في الصالون ديالكم. ودابا تشوفوا كيفاش غادي نوظفهم انا وكيفاش غادي نحطو، ولا في لا كونسول في الدخله ديال الدار تحطهم دي ليفر كي بحال هكذا، مي هما بيان سور دي فو ليفر. فهادو كيتحتاجوا اوسي تحطوهم هكذا زعما كارونجمون، تحطوا فيهم لا موني ولا لي كلي ولا مثلا اي حاجه عندكم كتبغيو تخبوها ما تبينوهاش كديروها هنايا وكتشدوها. فهادو عجبوني بزاف. انا ما بغيتش نجيب فيهم بزاف، يلا جبت فيهم
كيلكو فوليفر صافي هما اللي جبتهم خرجتهم مي ما بقاوليش خساره ما بقاوش. وهاد لي جوج انا ضروري بغيت نديهم لان شي حاجه زوينه هما اللي خارجين كيجيو زوينين في الحطه. البنات بغيت نبارطاجي معكم دابا هاد القراي. عندي جوج قريعات، عندي هادو اللي دابا خارجين طوندونس حتى هما عندهم هاد الصفاي من هنايا ديال الحديد، وهادو بيان سور ديال البومبو. كتعرفوا البومبو اونتي باكتيري ما كيتفاعلش، ما كديروا خد تستعملوا فيه الزيت اي حاجه ما كيشربش. وهاد البنات معكم هاد غادي نبارطاجي معكم اوسي هاد القريعه هادي، هاد لي كراف هادو. فهادو كيجيو بلا حتى حاجه، مي انا كنستعمل هادي كنديرها لها، فجايه معاها جايه كنستعمل هاد الغطايه ديال هادي كنستعملو اون ميم طون لهادي، فما عنديش مشكل بالنسبه للغطايه. بيان سور ما غاديش نستعملهم بجوج بيهم في دقه واحده، مي هادي كنديرها ديما معها ولا لهادي، فما عنديش مشكل. وشريت هاد الكيسان هادو، هاد النوع هاد الكيسان نوريكم. شريت هاد النوع هاد الكيسان هكذا، هادو فيهم 6 ديال الحبات. خديتهم صراحه انا ما كرهتش شي حاجه دوغي، مي ما لقيتش حاجه فيها ان كي بحال هكذا دوغي، فهادو اللي شريتهم كسافيت بهم. وشريت هادو هميزه صراحه فيهم ان تري بون بري، لقيتهم كنتعرفوا الشمع الثمن ديالو طالع بزاف، كتلقاو غير 3 الحبات ولا 2 حبات ب 35 درهم ولا هذا. انا خديت هادو اللي هما كيجيو حلوين في الشكل ديالهم وارجونتي، فخديتهم بواحد الثمن اللي هو رخيص ديال 40 درهم. ف 40 درهم لجوج باكيات، خديتهم لجوج باكيات. فالصراحه عجبوني كشميعات هميزه. هادو انا كنسمعهم هذا سي ان بون بلون بالنسبه للشمع، لان الشمع هادو معروفين بارفومي و ميم طون كيكونوا غاليين الثمن ديالهم. كي بحال دابا هنايا راه دايرين لهم لا بواط دايرين لها 2 يورو. هاهي هنا ما عرفتش واش باينه لكم ولا لا. ف لا بلاتي راه لا 4 يورو دايرين هنايا، مي هذا لو بري دو سول نورمالمون سي 4 يورو 50. ما عرفتش واش باينه ولا لا. بون هذا الثمن ديال الباكي واحد. انا خديتهم، انا قلت لكم 40 درهم لجوج بهم، فكان بالنسبه لي انا كثمن مخير. فدابا تبقاو معايا باش نوريكم الشكل النهائي ديال الطبيله اللي غادي نوجد، وغادي نقدم المسائل ديال هادو اللي استعملتهم، كيفاش غادي نوظفهم، كيفاش غادي نوجد معكم طبيله بسيطه وحلوه. اول حاجه غادي نبدا هادو غادي نحطهم، وكي بحال اللي قلت لكم غادي نحط معاهم هاد الطبيصلات هادو غير واحد فقط. فهذا اول حاجه درتها هنايا. ثاني حاجه غادي نحط هاد الكتيبات هادو. فالطبيله كتجي بسيطه، غادي نحاولوا نبينوا ديما كيتحطوا على هاد الشكل هذا، كيتحطوا ديما كيجيو بهذا الشكل. انا هنايا غادي نحط لهم هاد الشميعه وهاد الديفيزور هذا ديال البارفيم هادو، ما عرفتش كيعيطوا لهم وشميعه. فانتوما تقدروا تستعملوا اي حاجه اللي عندكم تقدروا تستعملوها. هنا غادي نحط هاد الشميعه في الوسط هنايا باش تضوي لنا الطبيله. عندنا هاد الكيسان غادي نحطهم هنايا ب4 بهم. قطع عندي هاد الطبيصلات هادو غادي نحاول نحطهم هنايا. غادي ندير فيهم هادو غادي نستعملهم بحال اللي قلت لكم. غادي نحاول ننظف هاد الطبيصلات هادو كيجيو في شكل زويون. فعندي هادهم هادي غادي تجي في الوسط هنايا. وخلاص هاد لي سيت اون بوا غادي نحاول نحط وحده هنايا وحده غادي نحطها بالعكس ديال هادي فهنايا في الجنيات. نحطو الشميعه صافي. دابا غادي نعمر الطبيله. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الطبيله ديالنا. كيف حال كتشوفوا انا حاولت نوظف كل حاجه. طبيله بسيطه سهله ديال العشيه والتي ديجا عندكم شي واحد ضيفه خفيفه هكذا. فانا حاولت هاد الطبيله درت فيها هاد لي كاطو هادو ديال الصابلي، درت شميعه في الوسط، درت هذيك هوم هنايا قرعه ديال الماء وهادو فيهم مناضه. فانا استعملت فيهم هادو مناضه. وهادو خلاص حطيتهم
هكذا ديكور وصافي. تقدروا تحطوهم الضياف يحطوا فوق منهم طبيصل ولا شي حاجه. فهذا هو الشكل ديال الطبيله. نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. نقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر لايك وتخليوا لي شي كومونتير بيان سور باش يوصلكم كل ما هو جديد. وبسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.